الحامل اهم حاجه تبعد عن النظريه اللي بتقول ان هي بتاكل الاتنين ليها وللبيبي. الحامل اللي مش عايزه تتخن او توصل لحجم كبير، ازاي تعمل موازنه بين انها تاكل اكل صحي وفي نفس الوقت يعني مع نهايه الحمل ما توصلش لوزن كبير قوي؟ الحامل اهم حاجه تبعد عن النظريه اللي بتقول ان هي بتاكل الاتنين ليها وللبيبي. هي بتاخد الغذاء اللي محتاجاه والبيبي بياخد غذاء منها. بالنسبه بقى لطبيعه اكلها فهو اكل صحي زي ما بننصح اي حد باكل صحي. في عناصر غذائيه اساسيه لازم تبقى موجوده في اكلها، البروتين طبعا، النشويات المعقده، دهون صحيه، الياف، فيتامينات ومعادن، اهمها طبعا الكالسيوم والفوليك اسيد. محتاجه طبعا تبقى وجباتها مشبعه بالالياف والميه، يعني تاكل خضار بكميه كويسه، البروتين وكل العناصر اللي قلناها دي، علشان ده ما يخليهاش تلجا ان هي تعتمد على السناكس. ان انا لان الحامل ساعات مش بتبقى قادره تاكل كميات يعني كبيره شويه، وجبه متكامله، فتبدا تاخد سناكس على مدار اليوم. ده ممكن يديها امتي كالوريز، زي مثلا بتشرب عصاير او اكل فاكهه زياده او القط كتير او كده. ده اكتر حاجه تسبب زياده وزن في فتره الحمل.